Bonjour mes amis, مرحبا بكم معنا اللقاء ديالنا. مازال مكملين معنا الدرس ديال الماركتينغ استراتيجيك في اطار دياغنوستيك انترن. كنا شفنا اون ابروش يعني par fonction، شفنا par compétences et ressources، شفنا يعني ايضا une approche par la chaîne de valeur. اليوم غنشوفوا une synthèse SWOT، يعني une synthèse SWOT. كنشوفوا واحد الموديل، واحد الماتريس كتسمى SWOT، يعني S من strength. دونك هذيك SWOT كتمكننا باش كنديروا واحد دياغنوستيك انترن، وكندرسوا لونتربريز ديالنا، وكندرسوا حتى الميكرو انفيرونمون ديالنا، وكندرسوا حتى الماكرو انفيرونمون. دونك هذيك لا سانتيز سوت كنديروا فيها يعني دياغنوستيك انترن و دياغنوستيك اكسترن. يعني كنشوفوا لي فورس و لي فيبليس اللي عندنا اون انترن، وكنشوفوا لي زوبورتونيتي و لي ميناس اللي عندنا اون اكسترن. Donc, l'analyse SWOT consiste à déterminer si la combinaison des forces et des faiblesses de l'organisation est à même de faire face aux évolutions de l'environnement ou de créer d'éventuelles opportunités permettant à l'entreprise d'avoir un avantage concurrentiel. يعني هذيك لا ماتريس SWOT كتمكننا اننا كنشوفوا مواطن القوه ومواطن الضعف اللي عندنا في الشركه ديالنا، وكتخلينا ايضا نشوفوا التطورات ديال المحيط اللي كاين بينا، اللي كيدور بينا، وكنشوفوا واش كاين عندنا فرص او اخطار اللي خصنا يعني نتجاوزوها. وبالتالي بمعرفتنا لهاد الاخطار ولهاد الفرص ومناطق القوه ومناطق الضعف كيولي عندنا واحد الامتياز تنافسي بارابور المنافسين ديالنا. دونك l'analyse SWOT de l'anglais، دونك SWOT باللغه الانجليزيه كتعني S كتعني strength يعني force، W كتعني weakness faiblesse ضعف، و O كتعني opportunities يعني opportunité يعني فرص، et T كتعني threats يعني menaces أخطار. Donc l'analyse SWOT constitue une synthèse de deux diagnostics externes et internes. يعني l'analyse SWOT هو واحد الخلاصة، واحد الملخص شامل يعني لي دو دياغنوستيك، يعني سوا الانترن سوا الاكسترن. دونك كنشدو هذاك الداس ديالنا ولا ديك لاكتيفيتي ديالنا ولا ديك الشركه ديالنا وكنحطوها وكنقولوا عندنا دياغنوستيك اكسترن، يعني تحليل يعني اللي كيكون على مستوى خارج الشركه. يعني كاين عندنا الماكرو والميكرو. شفنا في الماكرو l'analyse بيستيل، في الميكرو شفنا اللي بقيتو عاقلين يعني l'étude de l'offre et de la demande، شفنا les clients etc. دونك في دراستنا الاكسترن، تحليلنا دياغنوستيك اكسترن، يا اما كنلقاو دي زوبورتونيتي فرص او لا دي ميناس اخطار اللي خصنا نتجاوزوها. وكاين دياغنوستيك انترن يعني اللي كيكون على مستوى الشركه، على مستوى لونتربريز. دونك في دراستنا دياغنوستيك انترن يعني soit par la chaîne de valeur، soit par compétences et ressources، soit par fonction، كنفهموا شنو هما لي فورس و لي فيبليس. دونك كنتيجه الدياغنوستيك اكسترن كنعرفوا لي زوبورتونيتي و لي ميناس، وكنتيجه الدياغنوستيك انترن كنعرفوا لي فورس و لي فيبليس. يعني الا تطرح عليكم شي سؤال شنو هو الدور او الهدف من دياغنوستيك انترن، كنجاوبوا بان الهدف منه هو نعرفوا لي فورس و لي فيبليس ديال لونتربريز. ولا تطرح عليكم السؤال اشنو هو الهدف من دياغنوستيك اكسترن، كنجاوبوا بان الهدف هو اننا كنعرفوا لي زوبورتونيتي ولا لي ميناس اللي كاينين اللي غيواجهوا لونتربريز. دونك
il s'agit alors de lister les forces et les faiblesses de l'activité de l'entreprise ainsi que les opportunités et les menaces que présente son environnement ou son marché. يعني من هذيك l'analyse SWOT ولا هذيك la matrice SWOT يعني انك كتبين ليا يعني مختلف نقاط القوة ونقاط الضعف ديال هذاك الداس ولا ديال هذاك النشاط ولا ديال هذيك الشركة، وايضا الفرص والاخطار اللي كيمثلها لينا المحيط ديال هذيك الشركة ولا هذاك السوق اللي فيه هذاك الشركة. دونك شنو هما لي فورس؟ Les forces, ce sont des ressources permettant à l'entreprise de mieux réussir que ses concurrents. Donc les forces هما هذوك الموارد اللي كيمكنوا الشركة انها تنجح اكثر يعني من المنافسين ديالها اللي كاينين في السوق. Les faiblesses نقاط الضعف il correspond à des domaines où l'entreprise a des difficultés ou des problèmes par rapport à la concurrence. يعني les faiblesses هما كاع هادوك الحوايج او هادوك لي كومبيتونس او هادوك لي فونكسيون يعني اللي كتلقى فيهم الشركه واحد الصعوبه وكتلقى فيهم مشاكل مقارنه بالمنافسين ديالها. دونك لي زوبورتونيتي الفرص يعني il correspond à des perspectives de croissance et de développement qui pourraient générer des profits pour l'entreprise. donc les opportunités يعني كل هذيك الآفاق اللي كتكون متاحة بالنسبة للشركة ديالنا، يعني إمكانية التطور، إمكانية النمو، إمكانية الازدهار، يعني كتكون عندنا آفاق جيدة في السوق ديالنا اللي ممكن يمكنوا الشركة ديالنا من أنها تزيد تربح وتزيد يعني يولي عندها المبيعات أكثر، يولي عندها حصة من السوق أكثر. دونك هادو الفرص. Donc les menaces correspondent à des tendances défavorables qui pourraient influencer négativement l'activité de l'entreprise. Donc les menaces يعني هذوك هما مختلف هذوك التحولات اللي ما كتكونش اللي كتطرح على السوق وكتطرح على المحيط ديال الشركة واللي طبعا ما كتكونش في الصالح ديال الشركة ديالنا، وبالتالي كيأثر علينا بشكل سلبي وكيأثر على النشاط ديالنا حيث كنخسروا وكنضيعوا بزاف ديال الفرص. Donc l'identification de ces quatre variables permet à l'entreprise de sélectionner les facteurs clés de succès et de surpasser la concurrence. Donc معرفتنا لهاد الأربعة المتغيرات يعني les forces les faiblesses les opportunités les menaces كيخلينا أننا نعرفوا اشنا هما الامور الاساسيه اللي كتشكل مفتاح النجاح بالنسبه لنا. يعني اما كنعتمدوا على لي فورس ديالنا وكنخدموا عليهم، كنتجنبوا لي فيبليس ديالنا وكنصحوهم، كنغتنموا لي زوبورتونيتي اللي كنلقاوهم وكنبعدوا من لي موناس اللي كاينين، وبهذا التالي كنستافدوا من هذا الشيء وكنستطيعوا اننا نتفوقوا على المنافسين ديالنا. دونك عندنا ملي كندرسوا الشركه ديالنا الا كنا هنا في هذا المربع لا كاز اس، فهنا كيعني اننا هذا فاكتور بوزيتيف اي دوريجين انترن، يعني هذيك العوامل اللي كتكون ايجابيه بالنسبه لنا حنايا، هذا مؤشر ايجابي ونابع من داخل الشركه لي فورس. الا كنا في هاد لاكاز ديال دبليو فيبليس ويكنس، هذا واحد المؤشر سلبي وايضا كيكون نابع من داخل الشركه ديالنا من الانترن. الا كنا في الكاز او opportunities فرص، فهذا مؤشر ايجابي وكيكون نابع من المحيط ديالنا في المارشي اللي كتكون فيه الاكتيفيتي ديالنا ولا في l'environnement de l'entreprise. الا كنا في لاكاز تي menace يعني threats، فهذا مؤشر طبعا سلبي ونابع من الخارج ديال الشركه، المحيط ديالها ويعني l'environnement ديالها والمارشي ديالها. دونك هذه ببساطه هي لا موناس سوت. كيقدروا يطلبوا منكم في امتحانات
ولا في لي كونترول انكم ديروا لا ماتريس سانتيز صوت لواحد الشركه، فكتقوموا كديروا كترسموا هاد الخطاطه، كتبينوا بان هنا هاد القسم كيكون لي فورس مع لي زوبورتونيتي ولي فيبليس كيكونوا مع لي ميناس. وهنايا يمكن لكم تزيدوا دياغنوستيك انترن، ولتحت يمكن لكم تزيدوا دياغنوستيك اكسترن. وهنايا يمكن لكم تزيدوا فاكتور بوزيتيف، وهنا كديروا فاكتور يعني نيجاتيف. دونك وهنايا كيكون اون انترن، وهنا كيكون اون اكسترن. دونك هذا كان سانتيز. اليوم شفنا هذا الموديل ديال الصوت، الموديل الصوت شفناه هو لا كخلاصة شاملة كترتب على دراستنا للاكسترن ودراستنا للانترن. دونك من بعد ما نكونوا درنا دياغنوستيك انترن بلي زيتاب ديالو اللي شفنا، من بعد ما كنكونوا درنا دياغنوستيك اكسترن وكاع لي زيتاب اللي شفنا، كنديروا اون سانتيز صوت اللي كنبينوا فيها اشنو حصلنا، وكنعرفوا لي فاكتور الايجابيين والسلبيين ديال كل دياغنوستيك. دونك في فيديو قادم ان شاء الله غنشوفوا لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. دونك ميزامي نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم اللي استفدتوا منه، ليستي دي كومونتير، ابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الدروس في اطار دياغنوستيك وفي اطار الماركتينغ استراتيجيك. نتمنى لكم التوفيق، مع السلامه.